والآخر رأيتهم يسقطون وأنا عاجز. أحيانا أسأل نفسي لماذا أنا ما زلت هنا؟ لماذا لم أرحل بعد؟ لماذا لم أرحل معهم؟ ليعقل أنني الوحيد الذي تبقى ليحمل هذا الألم. كل يوم يمر هناك الدهر، لا أعلم متى ستنتهي هذه الحرب، وإن انتهت هل تبقى لي شيء؟ أنني سأكون مجرد ذكرى مثلهم في قلب أحد آخر.